عمري ما راح الاقي احد نفسك، صح، ولا اقدر ولا اتجرأ اصلا الاقي احد نفسك، لان انا لو كنت ابي نفسك كان ظليت وياك. وما حد راح يحبني كثرك، صح، هو لا بحد يحبني كثرك، لان حبك على قدك. انا بحد احد يحبني اكثر ويعطيني اكثر. ما راح احب احد كثرك، صح، انا على الرغم من اني انا حبيتك اكتشفت اني قدرت اعديك. لو كنت احبك وايد كان انا لغاية اليوم ماني قادر احب غيرك. فصح، ابي احب احد اكثر منك حبيبي. اكثر ما يرفع ضغطي شخصيا هو ثقتك في نفسك وظنك يوميا باني انا مكسور الجناح، باني انا كئيب ومتحسر على اللي فات. لا لا والف لا، الا نظرة الشفقة ما اسمح لاحد انه يشوفني فيها في اي مقام من مقامات حياتي. تيلي انت يلي انولدت بحياتي امس واليوم واثرت عليها هالكثر، بتظن ان غيابك بيأثر؟ والله وان كانت عشرتك سنين. اللي قرر فراقي مع الف سلامة bye bye، اللي قرر بانه يبي يتركني اليوم ويمشي كيفه، اللي يغير احساسه اتجاهي خلي غيره. ما حد يموت من فراق احد، فلا تظن اني اليوم بموت من فراقك.